يا جماعه ما حدش بيحيي الفايز يعني. المركز الثاني استاذ اشرف جابر. بايت تركواز، احنا بنوزع طفله البايت تركواز. المركز الثالث في البايت تركواز، المركز الاول عفوا استاذ احمد هلال. احمد هلال. طفرة الاوبلاين بايت تركواز استاذ محمد عبد العزيز، المركز الثالث. يقعد هنا بقى يا جدعان، لسه قدامه مراكز كتير. خليك قاعد المركز الثاني طفرة اوبلاين بايت تركواز استاذ احمد سيحان. طفرة اوبلاين بايت تركواز المركز الاول استاذ بلال صالح. استاذ بلال صالح. ريسيسيف بايت المركز الثالث استاذ ايمن ابو مؤمن. طفرة ريسيسيف بايت المركز الثاني استاذ احمد سيحان. والمركز الاول في ريسيسيف بايت تركواز استاذ معتز ياسين. طفرة البرونز فالو مركز اول يحيى عنبر.
طب والله حاجه كويسه. طفره البين فولو تركواز المركز الثاني ابو شهاب. طفرة البين فولو تركواز المركز الأول محمد عبد العزيز. طفرة البين فولو ريد فيس المركز الثاني أستاذ أحمد صيحان. طفرة البين فولو ريد فيس المركز الأول أستاذ شريف جوعران. طفرة الأوبلاين سينامون تركواز المركز الثالث أستاذ أحمد الصبحي. أحمد الصبحي. فين أحمد؟ طفرة الأوبلاين سينامون تركواز المركز الثاني شهاب محمد العبيدي. طفرة البالت تركواز المركز الثالث مؤمن أيمن. طفرة البالت تركواز المركز الثاني أشرف جابر. سيارة رقم 88 43 اللي معاه سيارة رقم 88 43. بلد تركواز المركز الأول أستاذ محمود بكري. طفرة الأوبلاين بلد تركواز المركز الثالث أستاذ شريف جوعران.
كفرت وبلاين بلد تركواز المركز الثاني استاذ محمد نبيل. بكري موبايلك بالعاده وحاجه بتعمل كفرت الاوبلاين بلد تركواز استاذ محمد عبد العزيز. هو قايم لوحده. هات لك كرسي وبعدين نروح نلعب. روح يا بابا. كرسي واحد يلا عشان الناس. اوبلاين بلد هيد فيس المركز الاول حاج عادل زايد. كفرة الماربل تركواز المركز الثالث استاذ سعيد ابراهيم. ماربل تركواز المركز الثاني استاذ احمد بيومي. سعيد سعيد كفرة الماربل تركواز المركز الاول استاذ سعيد ابراهيم. المركز الاول والثالث استاذ سعيد ابراهيم في الماربل. وبلاين ماربل تركواز المركز الثالث ابو شهاب. وبلاين ماربل تركواز المركز الثاني استاذ محمد زيدان. استاذ هيثم هيستلم مكانه عشان هو مش موجود. وبلاين ماربل تركواز المركز الاول استاذ احمد سليم. بكري اهو الزوم بتاع الحسن هذا محمود. وبلاين تركواز المركز الثالث استاذ وائل محمود.
تركواز المركز الثاني استاذ سيد احمد. هو مش موجود، هيستلم الاستاذ معتز ياسين. وفي المركز الاول وبلاين تركواز استاذ عادل زايد. وبلاين لوتينو اورانج فيس المركز الثالث استاذ مصطفى حسن. وبلاين لوتينو اورانج فيس المركز الثاني استاذ ابراهيم عوض. استاذ ابراهيم موجود؟ هيثم وبلاين لوتينو اورانج فيس المركز الاول استاذ خالد زيدان. وبلاين لوتينو ريد فيس المركز الثالث استاذ عادل زايد. وبلاين لوتينو ريد فيس المركز الثاني استاذ خالد زيدان. وبلاين لوتينو ريد فيس المركز الاول استاذ احمد بيومي. اخضر لونج فيدر المركز الثالث استاذ محمد عبد العزيز. اخضر لونج فيدر المركز الثاني استاذ يحيى عنبر. اخضر لونج فيدر المركز الاول استاذ محمد نبيل.